السلام عليكم. اليوم راح نهضر مع ابراهيم حنيفي هذايا اللي يدير تحليل تاع l'équipe nationale، واش صاري في l'équipe nationale. يا ابراهيم يا خويا، يرحم باباك، ما تزيدش تهضر les entraîneurs. حنا ما نسحقوش les entraîneurs، حنا نسحقو البيرو يروح، ال bureau هذايا تاع la fédération يروح، تاع صادي، العصابة هذه كاع تروح. حنا ماناش نحوسو على l'entraîneur تاع l'équipe nationale، انا نحوسو على البيرو تاع la fédération يروح كيما راح بيكتوخ، راح حاشاكم وحاشا قدركم، بيكتوفيتش يروح يا خويا، البيرو كاع يزيد يروح. يا ابراهيم، ما زيدش تهضر على les entraîneurs. تعجبني التحليل تاعك فحالو نكتة، يرحم باباك ما زيدش تهضر على les entraîneurs. حنا الهم ديالنا والمشكل تاعنا البيرو تاع la fédération يروح من الاخر. وهادو لهم يحللوا، هادو ولا يديروا التحليل في les réseaux sociaux، يرحم والديكم ما تزيدوش تهضروا على les entraîneurs. حنا المشكل تاعنا ماشي في les entraîneurs، المشكل تاعنا في البيرو تاع la fédération يروح علينا، العصابة هذه. والسيخونه هذا اللي راح بالتراضي والطلاق بالتراضي، كاش ما داروا اعلان رسمي؟ كاش ما المعنيين بالامر داروا اعلان رسمي؟ شحال دا دراهم؟ واش دا دراهم؟ وانت يا سيد صادي وزير الشباب والرياضة ومسؤول في la fédération، هو يروح ليه la Suisse ي négocier معاه وهو خدام عنده، هو يجي لهنا ي négocier ويديروا اعلان رسمي. واش دا دراهم الجزائريين؟ واش دا دراهم الشعب؟ يا ابراهيم، يرحم باباك، ما تزيدش تهضر على les entraîneurs، تسعة les entraîneurs واللجنة راهي تقول les l'entraîneur فلاني و l'entraîneur. حنا ماناش، المشكل تاعنا ماشي في l'entraîneur، حنا المشكل تاعنا في البيرو تاع ال fédération يروح علينا، يخطينا هاد العصابة هادي تروح تخطينا، اللي مازال فيها يدو طويلة راو والجماعة la mafia يخطونا. حنا المشكل تاعنا ماشي في l'entraîneur، ان شاء الله ما نلعبوش 4 سنين او حنا غير l'équipe nationale يا اخي العزيز، يرفرف العلام في البلدان في الجناس. او ماناش نحوسو على les entraîneurs، حنا المشكل تاعنا ماشي في l'entraîneur. ان شاء الله نجيبو l'entraîneur محلي كاع تاع الياسما ولا تاع مولوديا ولا تاع CRB، ماشي مشكل. حنا المشكل تاعنا صادي و la fédération وال bureau تاع la fédération والعصابه هذه اللي راهي تاكل في دراهم الشعب، والشعب راهو يعاني، وكاين مشاكل في بلادنا تاع ازمة تاع الدراهم، ازمة تاع الخدمه، ازمة تاع كذا. يا خويا، حنا هما هاد ال sport هذا يخلوه tranquille، رانا نديفوليو به. تروح هاد البيرو يروح يخطينا. حنا ماناش نحوسو على l'entraîneur، ماشي مشكل في l'entraîneur، مشكل في البيرو تاع la fédération. ما عندناش championnat، ما عندناش sport، ما عندناش بالون، ما عندنا حتى حاجه. ويزيدوا يروحوا لينا العصابة هادو اللي راهم يطبلوا في les plateaux تاع قناة امون وقنوات تاع التطبيل، تاع الدربوكه، تاع البندير اللي يضربوا البنادر، parce que هم عايشين في سيدي موسى، عايشين غير اللي يضرب 50 مليون و40 مليون و70 مليون في الشهر، دراهم الشعب، دراهم الشعب اللي مسكين راهو يعاني، الشعب راهو يعاني. حبوا يديروا لنا مشاكل في البلاد، وحنا البلاد خط احمر، بلادنا نحبوها. عندنا غير فريق الوطني وعندنا غير علم تاعنا يرفرف في بلدان تاع الجناس، في الاخر يفرحونا ويطلعوا لنا علامنا في البلدان. حنا المشكل تاعنا يا ابراهيم ماشي في les entraîneurs، المشكل تاعنا في البيرو تاع la fédération يروح علينا، يخطينا، يبعدنا. كاين الرجال اللي يجريو، كاين ولاد فاميليا، كاين الناس اللي تحب البلاد، كاين حفاظ الشهداء. هاد البلاد هادي مسقيه بالدم، العلام هذاك اللي يرفرف في l'équipe nationale ومسقيه بالدم. حنا عندنا النيف على البلاد، عندنا النيف على l'équipe nationale، عندنا النيف على les équipes تاعنا تاع ال championnat كي يلعبوا على برا، les coupes d'Afrique و les championnats league و super coupe وكذا، يفرحونا، يطلعوا لنا العلام. ما عندنا والو، عندنا غير البالون وعندنا غير ال sport في البلاد هادي. يخطونا يا سيدي، يخطونا هاد العصابة هادو، يخطونا هاد الشرابين الدم، هاد les Dracula. السلام عليكم.